سمعنا بواحد الحكاية، سمعنا بواحد الخبر لقيناه في الشروق في النهار وفي الخبر. تلقى طفل صغير في عمره 10 سنين داوه خطفوه وذبحوه المسكين، والديه يحوسوا عليه من سبيطار للسونترال، هم طيش في sachet مسكين في تروطوار. اللي داروها مش بشر vraiment، ناس ما يرحموش، même المهابل نباعوهم حتى هما ما منعوش. واش صاير في بلادي l'Algérie؟ قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ المشاكل بالملاير في بلادي l'Algérie. قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ المشاكل بالملاير في بلادي l'Algérie. كي كتروا les cliniques كتر ال trafic، ولا تخرج من الدار وترجع بكلاويك. شكون اللي مريض فيكم؟ شكون اللي حي يداوي؟ مراح يديروا سوق تاع القلوب وتاع الكلاوي. هز ب 100 مليون عبي même ب50، هيا en liquide درك نسلعوا من la Chine. اسمعوا الشعب عندنا الغاشي بزاف، نطيشوا نص في البحر ونص نديوه للزفزاف، والنص الاخر اللي بقى نقتلوهم ب les bombes بعد نقصتوا دراهم اللي كاينين في les banques. قالينا ولاولادنا و même لاحفادنا، يا اخي قالها واحد الكافي هادي بلادنا ولولادنا. واش صاير في بلادي l'Algérie؟ قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ المشاكل بالملاير في بلادي l'Algérie. قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ المشاكل بالملاير في بلادي l'Algérie. درك نقلبوا la page نحكيو على احوال الناس، الحالة ما تعجبش الدعوة يمشها لاباس، كتر البناء الفوضوي، البيوت القصديريه، des familles بالالاف عايشين فقر وميزيريه، طرقة مكسرين الماء partout يسيل، pourtant تشوف في حيدرة des quartiers كل style، 200,000 logements كل من فرميين، ماليهم مكاينين من عارف حيين ولا ميتين. تلقى عنده deux villas زيد معاهم 4 ديار، عطاهم له صاحبو المير نهار وزعوا في ال social. C'est normal ازمة السكنة في البلاد ما تتحلش، عندنا مليدي دار يبيعها وما يرحلش. ما تكونوش بركتنوها c'est pas la peine تكونوا دواب، ديارهم كاينين بصح الالحان والشباب، حتى الدراهم اللي بقاو يداتهم مجد الرومي، في الكلب الذهبي cadeau من عند خالد تومي. يا ويلي على الجزائر والثقافة العربية، كون فلحتوا بالعرب ونجحتوا في القمه العربية. يزيونا بلا تمسخير لجانا يموتوا في البحر، وانتم كل يوم في الشيراتون عقاب دعاوي الشر. واش صاير في بلادي l'Algérie؟ قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ المشاكل بالملاير في بلادي l'Algérie. قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ المشاكل بالملاير في بلادي l'Algérie. خلوني نشري ونبيع راني في سوق الكلام، ندير نقطة نظام ونجيكم في المنام، نشيخ بيكم كيما نحب ما تهمنيش la censure، كيما ايوب في الخبر باللي كاريكاتور. الشعب راح يضيع مسكين داه الشر، هم هنا يشيخوا بينا يزيدوا المال للبحر. بكري قسما بالنازلات الماحقات، اليوم قسما لقطاع المحروقات. مالا طلع في la paie الشوكر تاع سوناتراك، وزيد طلع في الزيت وماركي غير عصيرة براب. عيشة ولد الريش كبر وربي الريش، هاك les jeunes في ال chômage وخدم البابيش. ما نحكيش على التعليم هذاك catastrophe، مادام les élèves ولاو يخرجوا مع les profs. في l'Europe يقراو ب la méthode américaine، هنا يمدوا لهم البحوث على زين الدين زيدان. عندنا النشيد الوطنية في الصباح والعشيه للتلاميذ باش نميو الروح الوطنية. ماذا بيا كون جيت انا نعطيهم الهم دراهم، هكذا يحبوا l'Algérie ويعودوا يحبوا بعضاهم. غير قولوا لل ministre soyez responsable، خليك من les soirées والهضره في ال portable، sinon ما تفراش وتفضل علينا مال، ويهربوا les jeunes كل la France والالمان. واش صاير في بلادي l'Algérie؟ قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ المشاكل بالملاير في بلادي l'Algérie. قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ قول لي واش صاير في بلادي l'Algérie؟ المشاكل بالملاير في بلادي l'Algérie. نروحوا لصحاب القانون وما نحكيوش بحساسيه، يا اخي عادي في بلادي وهاي هذه هديه. في خاطر les avocats surtout les avocates، تلقاهم بالميغان السيكات والكاتكات. قولوا لي من جاوهم دراهم هدم، هلكوا الشعب المسكين شربوا لهم الدم. المهم يلموا المال حرام ولا حلال، les affaires مرقليهم في les bars و les hôtels. نرجعوا الانسان في ال port والسوناتراك، اللي نعرف l'Algérie ريح برك كيما راك، عدلهم في الحجاب كيما نعدلوا في الدستور. ديروا شوية مسيري باش نكشفوا المستور، خلي نهيجوا les jeunes ونهيجوا الشيوخ، نغرقوا البلاد باش الشعب الكل يدوخ. زيد طلع في les prix تاع les produits alimentaires، البترول 100 دولار والشعب هلكتو la misère. ومازال محكمة مالا سيد ال juge اسمعني درك مليحة، عندك هاد الكلام لا تخليه يروح في الريحة. C'est vrai في l'Algérie عندنا عدالة، بصح الحقرة والظلم أكثر من البوبالة. واش صاير في بلادي l'Algérie؟ قول لي واش صاير في بلادي. بلادي l'Algérie، قولي واش صاير في بلادي l'Algérie، المشاكل بالملاير في بلادي l'Algérie، قولي واش صاير في بلادي l'Algérie، قولي واش صاير في بلادي l'Algérie، قولي واش صاير في بلادي l'Algérie، المشاكل بالملاير في بلادي l'Algérie، قولي واش صاير في بلادي l'Algérie، قولي واش صاير في بلادي l'Algérie، قولي واش صاير في بلادي l'Algérie، المشاكل بالملاير في بلادي l'Algérie، قولي واش صاير في بلادي l'Algérie، قولي واش صاير في بلادي l'Algérie، قولي واش صاير في بلادي l'Algérie، المشاكل بالملاير في بلادي l'Algérie، قولي واش.